بدك تعملي عزيمة بيض فيها وجهك وتخلي الكل يحكي بطيابة أكلك، انسي كل الطرق اللي بتعرفيها واسمعي مني اليوم راح أعلمك أصول لحم العزائم مع الرز النسري، طعمه خرافي ولحم دايب دوب أطيب من أفخم مطاعم بمرتين. جاهزين؟ يلا على المطبخ. أول شي بنقول بسم الله وبناخد كوبين من الرز البسمتي حبة الطويلة، بنغسلها كتير منيح وبنغمرهم بمي من الحنفية يعني بحرارة الغرفة. والسر لتبقى الحبة الطويلة وما تتكسر هي ملعقة كبيرة من الملح بنحطها مع مية النقع وبنتركها على جنب نص ساعة لتتفتح الحبة وترتاح. نحتاج لكيلو ونص من اللحم بعظمه، هو يلي بيعطي الدسامة والطعم الأصلي للمرقة. بطنجرة على النار بنحط 4 ملاعق كبار من الزيت النباتي، وبس يحمى الزيت بننزل بقطع اللحم. نقلي اللحمة وبنعطيها صدمة ليتغير لونها وتتحمر من كل الجهات. هاي الخطوة بتخلي السوائل تضل جوا اللحمة وتطلع طرية مثل الزبدة. فوق اللحمة بننزل بصل صغيرة مقطعة وبنرمي باقة العطرية تبعنا، ورق الغار، حبات الهيل، قشور الليمون، قشور البرتقال، هدول بيعطوا ريحة طيبة وبتاخد العقل وبتشيل أي زفرة أو زنخة. وكمان عود قرفة، فلفل أسود حبتين لومي يعني الليمون مجفف، ملعقة صغيرة بهار مشكل، وبنضيف ملعقة صغيرة سكر. هذا السر بيخلي اللحمة تستوي بسرعة وبتطلع ناهية. وبنغمرها بمي سخنة عم تغلي وبنغطي الطنجرة وبنتركها على نار هادية حوالي ساعة ونص لتستوي وتذوب اللحمة. وبس استوت تمام بننزل ملعقة كبيرة من الملح وبنعدل الطعمة. هلا بنصفي اللحمة من المرقة وبنخلي المرقة على جنب. هلا رح نحضر كشنة الجزر والزبدة. مقلاية بنحط ملعقة كبيرة من الزبدة وبننزل بصلة صغيرة مقطعة جوانح رفيعة وبنقليها لتدبل وتصير شقرة، ومنضيف ملعقتين كبار من الزيت النباتي ومنرش فوقهم رشة صغيرة من الملح وفلفل أسود. بننزل فوقها حبتين جزر مقطعين شرائح طويلة وناعمة. هالتقطيعة بتعطي فخامة للطبق مو طبيعية. بنغطيهم 10 دقائق ليتسبكوا ويدبلوا على مهلهم. بس يستووا نرفعهم من المقلاية وبنحطهم على جنب لحتى يضلوا محافظين على شكلهم. طنجرة كبيرة على النار بنضيف ملعقتين كبار من الزيت وبننزل الرز المصفى وبنقلبه كويس لحد ما يتغلف الرز بالزيت ويتحمص تحميصة خفيفة. هاي الخطوة هي يلي بتضمن الرز يطلع نسري وكل حبة وأختها. ومنصب فوقهم كوبين و3/4 من المرقة اللحمة يلي صفيناها. تخيلوا طعمة المرقة شو مركزة. منطبق قطع اللحم فوق الرز بالرواق ومنغطي الطنجرة أول شي على نار قوية، وبعد ما تغلي المي منهدي النار على الآخر يعني على أوطى درجة لمدة 15 دقيقة. قبل ما نطفي ب5 دقائق بنكشف القدر وبنوزع خليط الجزر والبصل المكرمل على وجه الرز وبنرجع بنغطي. بعد ما نطفي النار لازم نتركها ترتاح لمدة 10 دقائق قبل السكب. هذا الوقت هو يلي بيخلي الرز يتفلفل وتفصل الحبات عن بعضها. سكبنا صدر الرز وحطينا فوق اللحمة الدايبة وكشنة الجزر يلي لونها بياخد العقل، وزينوا الصحن بشوية مكسرات مقلية إذا حبيتوا وقدموها لعائلتكم وضيوفكم. وهيك يا غوالي بيكون صدر العزيمة صار معنا جاهز ليتحلى فيه سفرتكم، والأهم أنكم تجربوها وتستمتعوا بكل لقمة فيها مع أحبابكم. الطبخ مو بس مقادير، الطبخ نفس وحب، وكل ما طبختوا بحب رح تطلع النتيجة خرافية مثل ما شفتوا اليوم. إذا عجبكم الفيديو وقدرت أقدم لكم شيء مفيد لا تنسوا تدعموني بلايك وتشتركوا بالقناة إذا لسه مو مشتركين وتفعلوا الجرس. وبنلتقى بوصفة جديدة وأكلة أطيب بإذن الله. وصحتين وألف عافية على قلوبكم جميعا، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. وسلام.